السلام عليكم. جاستين كاتبت. يلا نبدأ. عرطل كذا ما في كلام. طبعا أنا دايما أجيب العيد وأختم بدون نفس. أوكي، كنا في الآيو. أوكي. هذه الحلقة اللي بعدها راح تكون قصيرة. ليه؟ لأنه عشان أحط مونتاج، لأني دائما لما أموت أول ما تبو بداية حلوة الصراحة، بداية مبشرة بالخير. من دائما لما أموت عادي أسب مدري إيه، ولازم أنا أشوف الكلام يعني تعب. وبرنامج المونتاج ما يقبل أكثر من ما يقبل من أكثر من 10 ولا 6 دقائق. يعني أتوقع 10 9 دقائق 8 دقائق. راح أتوقع أكثر شيء يمدينا نسويه في الحلقات الجاية اللي هي راح يكون 10 دقائق. لازم انتبه للوقت عشان يمديني ما أجيب العيد أو إنه ما لكن تكون في مكان كذا خاص، ما حد يدخل فيه كذا مهجور. ولا أحد من الشركين يعرف. راح أنزل عليها بس بعدين. أنا دائما يكون عندي لا إحساس ولا ضمير، أختم المهمات ورا خلف الكواليس. أوكي هذه سهلة. شيت جلاد. طيب اوكي الحين سهلة، بس اقول نفسي وين مكان التاج، مو هنا اوكي. اتوقع بمتلفون الى البوكي لانه شيء ترين. هذا اتذكر اول مرة لعبت اللعبة كانت مرة صعبة. You are really كل شيء كنت أموت. كنت أعرف كيف ألعب زي الناس واشيت. بالصيد سويت كت للفيديو، قصدي مو قصة سؤال. هذا مهمة ما كنت أعرف حلها، تقريبا قعدت عليها نص يوم. أكثر من زوجتي لا ما أدري كيف. طبعا على طريق السي بي كنت أتكلم عنهم قبل شوي. تبغون أنزل عن مقاطع السي بي أنيميشنز يعني، لأن أنا أشوف أن هذه فكرة ممتازة. يعني فوق أنها مقاطع تعليمية تتعلمون منها، مو تتعلمون من الحين. إذا شفتم البلاوي هذيك ترى هي ما هي حقيقية، بس كذا الإثارة والتشويق. والناس اللي يعرفون المنظمة يعرفون الناس شد. اوكي let's go babies. مين ذا المتخلف اللي قاعد يغني؟ لا اوكي يلا اوكي. لا ما حرك الجوال عشان يصير المايك زي الناس، يصير متخلف.
أخيرا سنة قاعد تحل. نط نط نط. الله. اوكي نكمل. اوكي هذه المرحلة اللي وصلت فيها اخر حاجة كذا، خلاص ما قدرت اعديها لما كنت العب خلف الكواليس. طبعا حتى بدون ما استخدم المونتاج عشان ارجع على الورا، لا، بدأت من المرحلة اللي سجلت فيها. مع انه عندي صوت التيب راوند اللي هي هذيك، عرفتوها؟ لا يوتيوبر، مين يعرف يوتيوبر اللي اسمه جامبينو؟ اوكي ما حد يعرفه. هو زي سيربيلو، اللي يعرف سيربيلو نفس الشيء جامبينو. انا ما ادري هل قاعد انطق اسمه صح ولا غلط، بس انا اسمه واحد. دردبك وي. راح نحاول نختم سبيد رن لانه خلاص قربت تصير 10 دقايق. احنا ما ختمنا الا 4 مهمات. ما يصير ما يصير الفيديو قصير واحنا ما ختمنا. اول ما نضحي بالمونتاج وتسمعون طبعا مستحيل، ما ابغى احصل كوبي رايت، ما ابغى احصل كوبي رايت سترايك على قناتي. تبغون نسوي بس نختم كاتبات سبيد رن بعد ما نختمها. طبعا هذا اذا اصلا علمتوني كيف اسوي بس بموبيلين او اي برنامج، مو شرط موبيلين، وقالوا كيف اسوي بس بالجوال. كيف هذا سهل، هذه سهلة. اقطع ابو الجلتش، اقسم بالله جلتش ما لمسته حتى. طيب يا جماعة الخير، قربت نهاية الفيديو، ما بقى الا دقيقة ونص، دقيقة وعشرين ثانية، خلاص راح نقفل الفيديو على طول. دردبوج كان هنا نط دردبوج كيف يقولها باري؟ شت الحمد لله. راح اقص الفيديو. اوكي يا شباب، لسه ما قدرنا نعدي المهمة. اخر دقايق راح اقضيها معكم، نحاول نختم المهمة مع بعض. ما ابغى اقص الفيديو عشان تستمتعون تشوفون لعب الزبالة. بس الحين وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسى لايك اشتراك يا رهيب. انا كنت هنا، مع السلامة.